السلام عليكم، اش اخباركم؟ يا ربي تكونوا بصحه جيده وانتم كتشاهدوا معايا لا فيديو. نهار جديد. فيديو جديده دونك وصفه جديده. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم سباغيتي او لي باتون جينيرال بلي فروي دماغ، كروفيت والكالامار. دونك غادي نحتاجوا بصله واحده كبيره اللي قطعتها مزيان، انا درتها في الروبو دونك حتى يعني بحال غادي تشلدوها. عندي هنايا 300 غرام ديال كروفيت نقي بيان سور، 300 غرام ديال الكالامار. دونك انا الكالامار رقدته ديجا في شويه الحليب وشويه الملح والبزار باش كيسهل انه يطيب لي دغيا. وعندي هنايا الفرomاج غابي او الجبن المبشور، انا عندي ادم مع 200 ملل من الكريمه السائله ديال الطبخ، تقدروا تستعملوا لا كريم فريش، ومع القليل من الزبده فاش غادي نشحروا هادشي، القليل من زيت الزيتون. وكذلك بالنسبه للتوابل غادي نحتاجو كما كتلاحظوا عندنا 4 حتى 5 ديال فصوص الثوم، وعندي كما كتلاحظوا شويه المليحه، شويه الابزار وشويه الحار وشويه ديال الكوزه اللي غادي نديروها في الاخير، اللي كتبقى اختياريه نتوما اللي بغيتو. دونك بالنسبه للمعجنات او لي بات انا استعملت دونك هذه فيها 500 غرام، استعملت سباغيتي حيت الوليدات ديالي كيبغيوها، سينو نتوما تقدروا تستعملوا اي نوع ديال المعجنات. ونبداو بسم الله على بركه الله. طريقه التحضير: دونك المقله اللي غادي نسخنوها ديجا غنديروا القليل من زيت الزيتون، شويه ديال الزبيده اللي كتبقى اختياريه كما كنقول لكم ديما، شويه ديال الثومه دونك نصف الكميه. غادي نخلطوا هادشي كامل وغادي نضيفوا الكريفات ديالنا. دونك بالنسبه للزبده راه كما كنقول لكم ديما راه كتواتى يعني مع هادشي اللي كيتشحر كتجي الماكله بنينه اكثر. غادي نشحروا شويه الكريفات، دونك ما غاديش نطيبوه مزيان، ديجا الكروفيت ما كيبغيش طياب بزاف وحنا باقيين غادي نكملوا ليه الطياب في الاخر. دونك غادي نخليوه غير يدخل ليه شويه ديال الطياب كما كتلاحظوا. وبالنسبه للتوابل غادي نديرهم حتى الاخر وصافي. دونك غادي نحيدو دابا من بعد ما داز واحد 10 دقائق ما كاملاش، وغادي نبقاو في نفس المقله. هذه اللي زوينه بعدا في هذه الوصفه ان كنخدموا بمقله وحده كلشي ما كاينش كثره الماعن بعدا. وفي الجانب الاخر كما كتلاحظوا راني دايره الماء غير هو باقي ما شعلتش عليه فاش غادي نسلق لي بات ديالي. اصلا لي بات ما كياخذوش بزاف يعني 10 دقائق راه كافيه. دونك في نفس المقله كما كتلاحظوا غادي نزيد واحد الطرف ديال الزبيده اللي دائما الناس اللي ما كيبغيوش ليدام بزاف يقدروا يستغنوا عليها ولا يخدموا غير بزيت الزيتون. غنزيد البصيله ديالي، دونك انا بصله واحده كبيره مشلضه اللي هي غتطلق لينا الماء. انا في الاثناء راني ناقصه البوطه بيان سور. غادي نزيد الثومه كما كتلاحظوا ونبقى نحرك. بالنسبه للناس اللي عندهم الثومه بودر يقدروا يستعملوا الثومه بودر، ما كاين حتى شي مشكل. انا الصراحه ما بقاتش ليا داكشي علاش عوضتها بالثومه العاديه صافي. دونك هنا البصله ديالي كطيب، هنا غادي نشعل كما كتلاحظوا على الماء باش يلا يغلى ليا ونجي هي هذيك. غندير في الماء مليحه غير شويه زيت الزيتون تما فين غندير لي بات ديالي. غناخذ الكالامار ديالي اللي قطعته على هذا الشكل هذا، وكما سبقت قلت لكم دونك انا كنديرو قبل يعني واحد ساعه ولا 2 سوايع في الحليب، في الحليب مع شويه المليحه وشويه الابزار، وكنخليه يترقد في داك الحليب مزيان. وابخي عاد كنصفيه، يا اما كنستعملو هكا ولا كنقليه، هادي يعني مضمونه 100% كيجي رطب رطب وفتي. غنزيد القليل من الملح، القليل من الابزار والقليل من الحار. التوابل كما كنقول لكم ديما يعني على حسب الذوق تزيدوا اكثر او تنقصوا. انا الكالامار ديجا كنت دايره ليه شويه الملح والابزار دونك ما كثرتش بزاف. دونك غادي يطيب غير واحد 10 دقائق، ما غاديش ياخذ معايا وقت طويل حيت يعني داك الحليب كيخليه يولي فتي كما كتلاحظوا، يعني 10 دقائق ولا ربع ساعه. وغنزيدوا الكرافات ديالنا اللي زولنا في الاول وغادي نحركوا الكل. دونك ليطاب الاولى ها هي دابا عندنا واجده. في الجهه الاخرى راه الماء بدا كيغلي ليا، وهاد الوصفه كتجي بنينه سورتو الا تبعتو يعني هاد الطريقه يعني بالزبده بكل شيء كتجي ألذ ما يكون. دونك لي بات ديالي غادي نقسمها على جوج باش هكا على حسب الوليدات كتجيهم حتى حنايا الصراحه كتجينا ساهله في الماكله. دونك كما قلت لكم انا درت باكيه ديال 500 غرام حيت انا ندير كميه شويه كبيره. يعني بالنسبه للناس اللي باغيين يديروا كميه اقل غتنقصوا يعني من الفواكه البحر وغديروا الكميه على حسب عدد افراد الاسره. غادي نحرك الكل باش داكشي ما تلصقش لينا ما يتعجنش لينا بيان سور. وصافي في الجهه الاخرى كما قلت لكم راه عندي دونك راني طفيت عليها
غير واحد بما طابت لي غير لي بات كما قلت لكم. لي بات راه دايرين فيها 9 دقائق او 10 دقائق غتكون واجده. دونك لو طون اللي غادي نزيد انا الكريم ليكيد ديالي. كما قلت لكم تقدروا تستعملوا الكريم فريش ما كاين حتى شي مشكل، وحتى لاصوص بيشاميل الناس اللي ما عندهمش متوفره هاد الثانيين ديروا لاصوص بيشاميل. دونك انا غادي ناخذ هذه وصافي. هذه راه كتكون ثقيله يعني خاطره، دونك ما غاديش نحتاجوا اننا يعني انها تعقد لينا دغيا وصافي. وكما قلت لكم البصله راه كتطلق الماء ديالها، دونك انا ما عمري ما كنضيف شي حاجه يعني هكا في هادشي ديال لي صوص بلونش ولا هذا، كنخلي الماكله طيب بلا ما بلا حتى شي حاجه. عندي الكوزه اللي غادي نحكها هنا في الاخير اللي كتبقى حتى هي فاكولتاتيف، تزيدوها ولا تحيدوها لكم الاختيار. انا كتعجبني البنه ديالها مع هكا لي صوص هكا بلونش وحتى مع لا كريم بليتو يعني مع الصوص بيشاميل حتى هي كنستعملها دائما. دونك سباغيتي ديالي هنا صفيتها من الماء وغادي نبقى ناخذ شويه بشويه ونزيد على المقله ديالي. بالنسبه للناس اللي ما كيبغيوش هاد الطريقه ان كلشي يتخلط من البدايه، لكم الاختيار تقدروا تحطوا سباغيتي هي الاولى، دونك ما فيها حتى شي حاجه في التبصيل، وعاد ديروا لي صوص او لا صوص من الفوق، لكم الاختيار. يعني هذه كتبقى اشياء كل واحد زعما كيتحكم فيها. حنا ليسونسيال راه كنعطيوكم الوصفه وانتوما كتبقى المرحله الاخيره ليكم نتوما اللي بغيتو تزيدوا ولا تنقصوا. دونك انا غادي نبقى نزيد شويه بشويه ونحرك حتى نشوف تقريبا يعني كيفاش باغا انا هاد لي بات يجيوني، واش يكونوا يعني شويه هكا يبقى فيهم ديك لاصوص مطلوقه ولا يجوا عاقدين اكثر. كما قلت لكم هادشي نتوما كتحكموا فيه، وكنتمنى انكم تجربوا هاد الوصفه راه كتجي بنينه بنينه، وتخليوا لي شي كومونتير الا جربتوها. وكنشكركم دائما على الوفاء والتتبع ديالكم لقناتي وقناتكم، ويا ربي ما يحشمناش. وانا دائما كنحاول يعني اي حاجه جديده اي وصفه يعني المعتمده عندي وكتكون ناجحه 100%، واهم حاجه بنينه راني كنشاركها معكم يعني بكل سرور وبكل فرح. صافي دونك غادي نحرك. وتقدروا بالنسبه لهاد الوصفه تقدروا ديروا لا ميم شوز الدجاج، راه ديجا كنت شاركت معكم الوصفه ديال الدجاج بالشامبينيون. دابا نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف، ديما تشيكيو صندوق الوصف يعني من تكونوا كتفرجوا ولا من تساليو لا فيديو. دونك دابا صافي تقريبا سالينا. غادي يبقى لي الجبن كما كتلاحظوا. انا كما قلت لكم هنا درت ادم، تقدروا ديروا نتوما البارميزان دونك كيجي ألذ بكثير. انا ما كانش متوفر عندي دونك استعملت غير ادم، وانتوما تقدروا ديروا حتى الموتزاريلا ما كاين حتى شي مشكل. وغندوزو دابا للتقديم. دونك كما كتلاحظوا بالنسبه للتقديم دونك انا خليت شويه ديال الفرomاج غابي او الجبن المبشور، غادي نحط واحد شويه في الوسط، وخديت شويه ديال المعدنوس قطعته شويه هكا رقيق كيبقى من اجل التزيين، وكاين اللي كيعجبو حتى في المذاق علاش لا، غير هو الافضل نخليوه غير هكا من الفوق. وصافي ناخذ شويه الجبن اللي غادي ندردرو زوينات ندردرو دونك اللي غادي نديرو هكا من الفوق كما كتلاحظوا. وصافي وغناخذ شويه ديال المعدنوس ديالي غنديرو هكا في الجوانب. وهادشي كيبقى كما قلت لكم كل واحد والطريقه ديالو، انا كنعطيكم غير التزيين المبسط ديالي زعما تقبلوا عليا وصافي. وانتم لكم الاختيار كيفاش باغيين تذوقوا، تقدروا تخليوها يعني غير هكاك عاديه على حسب كل واحد. كما كنعرفوا حنا كنقولوا العين كتاكل قبل الكرش، دونك كاين اللي كيبغي انه يذوق ويشوف البلا ديالو زوين عادي ياكل ما فيها باس. دونك هذا هو الطبيسل ديالي، وهذا هو الشكل النهائي، وهذه هي الوجبه ديال اليوم. كنتمنى يا ربي تكون عجباتكم وتكون في المستوى. وكما كتلاحظوا ها هما دونك لي فروي دو مار كروفيت والكالامار ديالي راه كتجي معلكه وراني بنينه يعني ذقتها بيان سور ذقتها راه كتجي بنينه بنينه. يعني انا اي حاجه كنأكد لكم عليها والا من قلبي الخالص. وهكا غادي نكون وصلت معكم نهايه لا فيديو. تهلاو ليا فراسكم والى الفيديو القادم ان شاء الله، وما تنساوش تابوناو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. الى اللقاء الفيديو القادم ونتلاقاو ان شاء الله.